الذين كفروا قيل هذا الذي كنتم به تدعون ورأيتم إن أعطاني الله مما يرحمنا ونذير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فتعلمون من هو في ضلال مبين ورأيتم إن استقاموا قولا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب
मुईनुद्दीन तू रसूल पाक की याद है तेरा नाम पाक मुईनुद्दीन तेरा नाम पाक मुईनुद्दीन तू रसूल पाक की याद है बाबा तू रसूल पाक की याद है तेरी शान आजा के बादगाम तेरी शान आजा के बादगाम तुझे बेकसूं का ख्याल है तेरी शान आजा के बादगाम और मेरा दिला वक्त सवार आजा मेरा दिला वक्त सवार दे मेरे बाला मुझको नवाज ले मेरे बाला मुझको नवाज ले तेरी एक निगाह की बात है तेरी एक निगाह की बात है तेरी जिंदगी का सवाल है तेरी एक निगाह की बात है मैं गदाए खाजा एतीस्ट हूँ मैं गदाए खाजा एतीस्ट हूँ मुझे इस गदाई पे नाज है मुझे इस गदाई पे नाज है मुझे नाज खाजा पे तुम ना हो मुझे नाज खाजा पे तुम ना हो मेरा खाजा
दिए
وهو عليم بذات الصدور لا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسفكم الأرض فإذا هي تمور أأمنتم من في السماء فسيرى عليهم حاصبا فتعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويحمل ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي يرسل لكم ينصركم من دون الأنهار تنافرون إلا في القبور أمن هذا الذي يدعوكم من أمسك رزقه قد يدعو في عقوب منه أفمن يمشي مكبا على وجهه هذا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي يخشاكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة وإلى الله قل تشكرون هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه مستمسكا به الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تفترون قل أرأيتم من أعطاني الله ومن معي رحمنا فمن يثير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا وتعالمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم من أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الفتنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام
अच्छा बंद खोलो भाई सारे हजरात दूसरे से कहाँ जंजीर छड़नी है जी जी पीर भाई और राशिद सुभान कोई नहीं मारेगा बच्चा सुकून ना फुल बन के देखो पीछे भाई पीछे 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 भाई हेलो भारत ने सारे वास्ते रोज़ शरीफ ਦੀ ਦੁਆ ਖੈਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ कोई नहीं मारेगा